بنات، ان شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم في فيديو جديد في قناتنا اللي هي يوميات احلام ومريم. كانت عندي ظروف، كنت en formation، c'est pour ça يعني تغيبت، كنت غائبه. احلام راهي شفتها راهي دير في القناه، راهي دارت فيديوهات ما شاء الله عليها. رجعت لكم فيديو جديد اللي هي المقلوبه. درت اليوم مقلوبه ونروحوا للمقادير. واش رايحين نحتاجوا في هذه الوصفه؟ عندنا دجاج، تحبوا ديروا صدر le blanc ولا les cuisses، كيما تحبوا، واش عندكم في الدار. après عندنا les épices، هنا درت راس الحانوت، فلفل الكحل، الكركم، الملح، الزبده، مغرفه زبده، وبصله، هنايا بصله كبيرة قطعتها رقيقه يعني، وزيت الزيتون. voilà، رايحين نروحوا la cocotte تاعنا. واش درنا هنا؟ درنا زوج مغارف زيت ومغرفه زبده. هنا راني ضفت الدجاج، دوك نقليهم مليح مليح في البصله et tout. وهنا راح واش حندير؟ راح نضيف les épices. عندنا les épices، الملح، راس الحانوت، les épices اللي عندكم في الدار، زنجبيل et tout، ونمزج المكونات مع بعض كما راكم تشوفوا. نمزج مليح مليح حتى تذوب الزبدة وتندمج المكونات في بعضها. voilà، هنا راح نضيف الرند، deux feuilles تاع الرند. وهنا نضيف البصله تاعي اللي قلت هي حبه كبيرة مقطعه رقيق، يعني مقطعه رقيقه. نخلطو المكونات مليح حتى نذوب تاعنا، نخليوه حتى نذوب البصل تاعنا ويتقلى مليح مليح مليح. voilà، هنا البنات راني مرقت، ودوك واش راح ندير؟ حنسكر على la cocotte وخلي الدجاج يطيب واحد 20 minutes حتى يطيب الدجاج. نروح هنايا للروز تاعنا. واش درنا له؟ حطيتو يتشمخ في الماء واحد 15 minutes، après صفيتو، شليتو، يعني شليتو شوية بالماء، ودرت له les épices اللي درتهم قبيل في la sauce، voilà، والملح، وجيتو mélangé. خلطت كلش باه تدخل هذيك les épices لداخل. هنا ضفت الملح، voilà. وانا واش درت؟ حكمت البطاطا درتها des rondelles، قليتها. راح نقلي كلش كلش، هذاك الفلفل الحلو الاحمر والاخضر، عندنا طماطم مقطعه ثاني دوائر، كلش دوائر، البصله aussi قليتها، كلش نقليه في الزيت، غير طماطم برك ما نقليوهاش، خليوها هكذاك. voilà، كيما راكم تشوفوا البنات. voilà، هنا رجعت la sauce تاعي بعد ما طابت، نحيت الدجاج، après نقصت un verre et demi من la sauce. voilà، واش راح ندير هنا؟ راح نضيف الروز لداخل ونقص للنار، ندير النار، عفوا، النار قليله قليله، ونغطي عليها ونخليه حتى يشرب هذاك الروز، يشرب la sauce. voilà، روح هنا الطنجره دهنتها بالزيت تكون ما تلصقش. درت البصله هي الاولى، بديت بالبصل اللي قطعته شرائح هكذا des rondelles، من بعد ضفت الطماطم. الطماطم هنا البنات ما قليتهاش، راهي طماطم يعني مش مقليه. voilà، رايحين نضيفوا الطماطم كما راكم تشوفوا. après الطماطم دوك نضيف البطاطا، نضيف الفلفل الحلو الاحمر والاخضر، voilà، les poivrons verts et rouges. voilà، نديرو فوق الطماطم، نغطي البصل يعني. après واش راح ندير؟ راح نضيف البطاطا، نضيف البطاطا اللي كنت قليتها من قبل. صدقوني البنات يجي واحد الذوق ما شاء الله، واحد الروز ما شاء الله، يعني مقلوبة مقلوبة بالخضر، ما شاء الله روعه. voilà، هنا راح نضيف البطاطا. après البطاطا واش راح ندير؟ راح نحط الروز تاعنا اللي يكون يعني تشرب هذيك la sauce، راح نضيفوه فوق الخضر، يعني نحطوه فوق الخضر. دوك تشوفوا البنات الفيديو كيف يوضح كلش، راح نشرح الطريقة كيفاش، يعني كيفاش راح ندير الروز فوق البطاطا. يليق دوك يعني ديروا هكذا كوجبه، يعني même pour les invités et tout، franchement c'est والله غير هايل، يعني كيما نقولوا حنا يحمر الوجه، طبق يعني ما شاء الله في القمه. voilà، حطيت البطاطا تاعي déjà خلاص، انا نظفت البطاطا. واش درت؟ الدجاج هنا البنات نسيت، الدجاج تفتيه صدر، je sais pas عندكم blanc ولا داك، تفتيه وديريه من الفوق. après هنا voilà البنات راني ضفت الروز تاعي. رحت للنار نقصت لها قليل، وقلت لكم بلي نقصت un verre et demi من la sauce. واش راح ندير؟ راح نكبها من الفوق هذيك la sauce ونقص. قلت لكم النار تكون قليله قليله باه يشرب هذاك الروز la sauce، و même temps الطماطم اللي حطيناها لداخل من تحت تذبال شوية يعني. voilà كيما تشوفوا البنات، هنا راه واجد. الصورة توضح، يعني توضح نفسها كيما نقولوا. جا ما شاء الله، جا مفروز، موش يعني موش ملاكز. voilà البنات، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش abonner و j'aime والى فيديو مقبل. سلام البنات.